السلام عليكم الإخوان، بخير كلشي مزيان. كنتمنى من الجميع يكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو الإخوان غادي نحاول نهضر على واحد الموضوع اللي هو موضوع شائع شوية، كلشي كيبحث عليه في اليوتيوب، الأغلبية كيمشي فيه غلط. هذا الموضوع الإخوان كيتعلق بخصوص الشرط ديال الساعات في اليوتيوب. هاد الموضوع الإخوان راه موضوع شوية أنه كاين اللي فيه تيكذب وكاين اللي ما تيقول شي حوايج راه ماشي حقيقيين، وعن تجربة. أنا تنهضر معكم دابا عن تجربة. اللي بغى يحقق السوايع كاينة طرق اللي هما طرق عن طريق مشاهدات حقيقية، مشاهدات يعني من أشخاص حقيقيين، عكس هادشي اللي كيروج دابا وهادشي اللي تيقول لكم ديروا بخصوص السوايع وبخصوص المشاهدات المتعلقة بمتصفحات الخفية. وهادشي اللي غادي نهضروا عليه الإخوان بخصوص السوايع. اللي بغى يحقق السوايع بلا ما ننصحكم أنكم تمشيو navigateur privé ولا ديروا السوايع عن طريق PC، ولا تفتحوا بزاف les écrans، تفتحوا بزاف les profils في جوجل كروم باش انكم تحصلوا على المشاهدات، حيت هادشي راه يتزادوا لك السوايع ولكن راه كيتنقصوا لك. مثلا ها انت جمعتي اليوم 40 ساعة، كدوز 48 ساعة كتنقص لك 30 ساعة. فهمتوا البلان دابا كيفاش؟ دابا اليوم جمعتي 10 السوايع، غدوز 48 ساعة غادي يتنقصوا لك 5 ولا 6 السوايع. إذا بحال ما جمعتي والو. هادشي وأنا راه كندوي معاكم عن تجربة، كندوي معاكم هادشي راه جربتو، راه عندي تقريبا أكثر من 3 les chaînes اللي عندي، وكلهم وحدة فيها الربح وهادوك الآخرين ما فيهمش الربح. وجربت كاع الطرق ديال هادشي ديال navigateur privé، أنني نفتح كاع les فيديوهات ديالي في navigateur privé ونخلي PC مشعول باش نجمع السوايع. ونقول لكم واحد الطريقة اللي أنا خدمت بها والطريقة اللي أنا درتها حتى فعلت ال page ديالي، مفهوم؟ الطريقة الإخوان اللي هي طريقة عادية لأي واحد ممكن غادي يديرها، أي واحد ممكن غادي يديرها، اللي هي أنه غادي ديرو، غادي تحطو مثلا، غادي تاخدو فيديو من تيك توك، شي فيديو من تيك توك ياك، حاولوا ما أمكن تستعملوا أو تاخدو فيديوهات من تيك توك، يعني نساو عليكم فيسبوك ولا الانستغرام، تاخدو فيديوهات من تيك توك، شي فيديو ديال شي أجنبي، يعني حاول ما أمكن أنكم تاخدو فيديوهات أجنبية، فهمتي؟ يعني ما كايناش في فيسبوك وما كايناش في انستغرام، وغالبا ما غتكونش في يوتيوب، حيت les فيديوهات ديال تيك توك ما غتكونش في يوتيوب. حاول تاخذ انت داك فيديو، شوف انت فيديو اللي يعجبك على حساب المحتوى اللي غدير. انت دابا غتمشي على واحد الطريق اللي هي تحقق 4000 ساعة ياك، وغادي تمشي للضجة، غتمشي داكشي اللي كيطلب الجمهور، اللي كيطلب بنادم، اللي كيتفرج فيه بنادم بزاف. غتاخد داك الفيديو. المهم انا نحط لكم دابا، نحط لكم الطريقة، واللي عجباتو الطريقة نحط لكم البرامج واللي les applications ديال المونتاج اللي كيفاش تمونتي داك الفيديو تحط فيه الطريقة اللي غنقول لكم. المهم نرجعوا للموضوع بخصوص، غتاخدوا هذاك الفيديو اللي قلت لكم مثلا من تيك توك، وغادي تعلق عليه انت بالصوت ديالك، فهم؟ غادي تاخدو وتحطو في application تاع مونتاج، وغادي تضيف عليه واحد الصورة ديالك، ولا دير ماسك، ولا ما تبينش كاع وجهك انت، ولا غير فتح كاميرا ياك، تفتح كاميرا مثلا تصور حيط، تصور شي حاجة، تصور الطبيعة، وديرها في داك الفيديو اللي بغيتي انت، وتبقى تهضر وتبقى تعلق داكشي اللي كتشوفو، دير عليه التعليق بالصوت ديالك، وحيد الصوت ديال الفيديو. ها انت درتي محتوى ديالك انت، ما داير حتى ما كاينش في شي بلاصة اخرى، يعني بالصوت ديالك. وغتاخد داك المحتوى غادي تحطو في la chaîne ديالك. وهذيك la chaîne ملي غادي يشوفوا يعني الجمهور غادي يتفرج فيه، يضرب لك واحد 20 K ولا 10 K، غادي تحقق السوايع حقيقيا، ما غاديش يتقصوا لك وما غادي يدير لك حتى مشكل. وكون على يقين، كون على يقين، هذاك الفيديو راه غادي يضرب لك مشاهدات وغادي يحقق لك الشروط وغادي تفعل لك la chaîne باذن الله تعالى. وهادشي راه تجربه، وهادشي اللي تنقول لكم راه عن تجربه، انا درتو شخصيا وحققت به الشروط ديالي وفعلت به la chaîne ديالي. المهم، اللي عجبو الفيديو وفهم الطريقة وبغى يدير الطريقة اللي درت انا، اللي بغيت انا نشاركها معكم وما بغيتش نبخل عليكم الطريقة اللي درت انا، حطوا لي التعاليق، واللي مهتم انا نحط لكم فيديو، ولا ما بغيتوش انا اللي صيفط ليا راه غادي نجاوبو وغادي نوريه الطريقة ديال المونتاج وطريقه باش غادي يحط فيديو. وكنتمنى التيسير للجميع، والسلام عليكم.